بونجور. بالنسبة للثالثة الإعدادي هاد الدرس غنخدمو معاكم اليوم مراجعة. هنا عندنا لا proposition indépendante principale et subordonnée. دونك ملي كنقولو proposition هو واحد الاقتراح، ملي كنقولو indépendante يعني مستقل، واحد الاقتراح مستقل بذاته. دونك هنا la phrase simple ne contient qu'un seul verbe conjugué. Elle est formée d'une proposition indépendante. Il ne répond d'aucune autre proposition. دونك هنا ملي كنقولو لا phrase simple هي واحد الجملة بسيطة. ملي كنقولو واحد الجملة بسيطة، هاد الجملة قالك ne contient qu'un seul verbe conjugué، يعني كتكون غير من فعل واحد. ملي كنقولو واحد لا phrase يعني واحد الجملة بسيطة كيكون فيها فعل واحد. Elle est formée d'une proposition indépendante. وكتكون فيها واحد لا proposition مستقلة بذاتها، يعني ديك لا proposition كتكون مستقلة بذاتها. قالك هنا il ne dépend d'aucune autre proposition. هنا ما كتبعش شي حاجة أخرى، ما تكونش عندها التبعية، يعني كتكون مستقلة بذاتها. شنو هي اللي كتكون مستقلة بذاتها؟ عقلوا معايا، هي لا فراز سامبل. ملي كنقول لا فراز سامبل هادي كنقول عليها واحد لا، كتكون عندها واحد الفورم ديال بروبوزيسيون انديبوندونت. بون هنا ندوزو ليكزامبل. Elle habite loin du collège. Les élèves sont sérieux. هاد لي دو فراز هادو مستقلين بذاتهم. علاش؟ حيت ما كاينش هنايا واحد لا بروبوزيسيون اخرى، يعني لو بروبوزيسيون الوحيده اللي كاينه اللي انا كيقولوا لي بلي هاد البنت هادي يعني بعيده على الكوليج. دونك فوالا هنا هادي فراس سامبل، يعني لانفورماسيون اللي توصلت بها هي ان هاد البنت بعيده عليها الكوليج فقط. دونك هادي بروبوزيسيون انديبوندون، هي مستقله. كون كانت هنا فيها يعني عطاني لانفورماسيون الاولى ودار فيرغول ولا بوان فيرغول وعطاني انفورماسيون اخرى، دونك هذيك كتولي كاينه واحد البروبوزيسيون اخرى. هذيك لا بروبوزيسيون كتسمى البروبوزيسيون سوبوردوني هذه. اما هنا حنا باقيين غير في الانديبوندونت، يعني هذه انديبوندونت ماشي سوبوردوني. كون كانت واحد الفراز اخرى حداها هنايا تابع على درنا فيرغول درنا فراز اخرى، هذيك كنقولوا لها سوبوردوني. ندوزو هنا لي زيليف سون سيريو، يعني التلاميذ مالهم، يعني هنا كنقولوا سون سيريو يعني هما مجتهدين واقعيين، انهم باغين يقراو. ملي كنقول على شي تلاميذ سيريو، يعني الشرح ديالها هنا كيمشي على حساب السياق ديال الجمله، ان هاد التلاميذ انهم مجتهدين باغيين يقراو كيتبعوا في الدرس مع الاستاذ اكسيتيرا. ندوزو هنا لا فراز كومبلكس. Quand elle contient au moins deux verbes conjugués, elle est formée. Donc ملي كنقولوا لا فراز كومبلكس هي ديك الجملة المعقدة. لا فراز كومبلكس المعنى ديالها هو الجملة المعقدة. هنا قال لك كتكون الأقل من واحد دو فيرب، والفورم ديالها كيكون فيه البروبوزيسيون انديبوندون كوردوني، وكتكون فيه واحد البروبوزيسيون برينسيبال و بروبوزيسيون سوبوردوني. بون nous avons là de propositions indépendantes coordonnées par une conjonction de coordination ou juxtaposées par une virgule ou par un point virgule. Donc قلنا هنايا هاد لا بروبوزيسيون سيدي indépendant coordonnées قلنا كتكون واحد لا conjonction de coordination او juxtaposée، يعني وقتاش هادي كتسمى واحد يعني كندوزو للسوبوردوني ان كتكون دو فراز. اما هنا ملي كتكون فراز وحده يعني كتسالي بوين ولا بوين ديكسكلاماسيون ولا بوين دانتيروغاسيون، دونك راه باقا تما، يعني غير في لا فاز الاولى كتكون واحد البروبوزيسيون انديبوندون. اما ملي كندوز هنا ليكزامبل اللي عندنا هنايا في الاولاني هنا il va il vient mais il n'avance pas. قال لك راه جا يعني il va راه مشى، وقال لك جا مي ما كيبوجيش يعني ما كيتحركش. دونك هاد مي هادي اللي استعملت هادي ديال اش؟ هاد مي ديال لا كوا
ديال لا كونجيكسيون. دونك هاد لا كونجيكسيون هادي كتفرق ليا بين هاد لانفورماسيون الاولى وهاد لانفورماسيون الثانيه. لانفورماسيون الاولى il va قال لي راه تمشى يعني مشى، il vient راه جا، و il n'avance pas. دونك هنا 3 انفورماسيون عندي à la fois. دونك كتفرقهم هاد مي ديال لا كونجيكسيون. دونك هادو راه كتسمى واحد لا فراز كومبلكس. علاش؟ حيت ماشي فراز سامبل. فراز سامبل راه كانت واضحه، يعني ما كتكونش كتكون بزاف ديال لي زانفورماسيون، كتكون فيها انفورماسيون وحده. بحال هنا شفتو ال ابيت لوان دو كوليج، يعني انفورماسيون وحده بس. اما هنا كاين بزاف ديال لي زانفورماسيون، قال لك راه مشى وجا، يعني جا عاوتاني مي اشنو وقع؟ ما كي il n'avance pas، دونك مابقاش كيتحرك. دونك كاين بليزيور انفورماسيون ordonnées. هنا ou d'une proposition principale et d'une proposition subordonnée. exemple هنا ملي كتكون عندي واحد لا proposition principale وواحد لا proposition subordonnée. هنا je pense aux vacances. هنا كنفكر في les vacances dès que le printemps revient. bon عندي la proposition principale هي je pense aux vacances, ou la proposition subordonnée هو dès que le printemps revient. ملي غيرجع le printemps ديك الساعة عاد les vacances غيكونوا ان شاء الله. دونك هادي proposition قلنا principale وهادي proposition subordonnée. دونك هادي كتنتمي لواحد لا فراز كومبلكس. دونك مثلا منين غيجيو يسولوكم يقولوا لكم بريسيزي يعني داك التيب ديال هاد لا فراز. نورمالمون نتوما عندكم هنايا دو تيب، يعني عرفتوا ان عندكم فراز سامبل وعندكم فراز كومبلكس. شحال شفتوا من تيب دابا؟ شفتوا دو تيب. فوالا. دونك الا كانت يعني كتحترم هاد المعايير ان كتكون انفورماسيون وحده، كتقولوا بلي هادي فراز سامبل. فوالا، كتقولوا عليها فراز سامبل. الا كان هنايا فيها بليزيور بروبوزيسيون، يعني اكثر من بروبوزيسيون وحده. ملي كتكون بروبوزيسيون الاولى كنسميوها بروبوزيسيون برينسيبال، ملي كتزاد وحده اخرى كتسمى بروبوزيسيون سوبوردوني، يعني هاد اقتراح واحد اخر، يعني التالي اللي تابعو. سي بون. ندوزو هنا troisièmement. La proposition subordonnée est une phrase qui ne peut pas fonctionner toute seule et dépend toujours d'une autre proposition, le principal. Dès que le printemps revient, est une proposition subordonnée qui ne peut pas être utilisée toute seule, elle a un sens incomplet. Bon, بالنسبة لهاد la proposition subordonnée، يعني هاد الاقتراح قال لك هنا واحد لا فراز كي نو بو با فونكسيوني توت سول، يعني هاد لا بروبوزيسيون سوبوردوني، يعني هاد الجمله هادي ما تقدرش يعني بوحدها تكون عندها واحد الفعاليه، يعني سوبوردوني. قال لك خاصها ضروري شنو؟ قال لك خاصها تكون تابعه للبروبوزيسيون برينسيبال، يعني هاد حيت ضروري هادي خاصها تكون. فوالا، هي جو بونس او فاكونس. على نتبازاو على هاد ليكزامبل، عندك كتكون بروبوزيسيون برينسيبال، يعني هذا الاقتراح الاولي والاقتراح الثانوي. بالنسبه لهذا الاقتراح الاولي لابد باش يكون عندي واحد الاقتراح ثانوي، خاص لابد نكون عندي الا باز تكون عندي واحد الغوفورميلاسيون ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال. عاد يمكن ليا تكون عندي لا بروبوزيسيون سوبوردوني، حيت هاد لا بروبوزيسيون سوبوردوني كتبنى على لا بروبوزيسيون برينسيبال. Donc, dès que le printemps revient, etc. C'est bon, هادشي les informations اللي هنا لتحت هما اللي شرحت لكم دابا، غير كيحاولوا يديروا لا diversification des informations. بون غنخلي لكم هاد الفيشي بالنسبه للتلاميذ ديال الجذور. مرحبا بكم، وحاولوا تبقاو تتبعوا معنا وسجلوا الحضور ديالكم. اللي شاف الفيديو الله يرضي عليكم يبين الحضور ديالو هنايا لتحت بشي ميساج يقول باللي راه توصل بالفيديو، وان شاء الله غنضيفوا فيديوهات اخرين غنصيفطوهم لكم.